إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس الأكسس للمبتدئين. إذا اليوم غادي ندوزو لواحد النقطة مهمة، هي غادي نشوفوا فيها لي روكيت. دونك بالنسبة لنا الآن من بعد ما شفنا كيفاش نديرو لاسيزي اترافيغ الفورمولير، واحد الوقيته تيحتاج يعني هاد ليوتيليزاتور ديال لابليكاسيون انه يتيري باغ اكزومبل لا ليست ديال لي كليون ولا لا ليست ديال لي كونتاكت كليون، وهاد لا ليست تيبغيها باغ اكزومبل تكون سولون دي كريتير. دونك باش نخدموا هاد لا ليست دي كونتاكت كليون، دونك غادي نجيو نفيرميو بعدا هاد الفورمولير وغنجيو نخدموا على لا طابل كونتاكت كليون. دونك كما تلاحظوا هنا عندنا دي زونجسترومون، عندنا 3 ديال لي زونجسترومون. دونك واحد مسيو مدام مادموزيل. دونك هنايا الا بغينا باغ اكزومبل نديرو لا ليست ديال لي كونتاكت فيمينين باغ اكزومبل، يعني لي فام اللي كاينين عندنا في لي كونتاكت كليون. دونك هنا ممكن ندوزو باغ لو بيي ديال اون ريكيت. دونك الروكيت كاينين بليزيور تيب دو روكيت. حنا اليوم غادي نشوفو اون روكيت سامبل دو سيليكسيون بازي سور اون سول طابل، يعني ما نحتاجوش لي زوطخ طابل. دونك غادي نحاولوا نخدموا بالاسيستون ديال الروكيت. باغ اكزومبل في هذا لو كا ديالنا غادي نديرو اسيستون دو روكيت وغادي نديرو اسيستون دو روكيت سامبل. دونك غادي نجيو لهنا وغادي نشوفوا لا طابل اللي بغينا نخدموا عليها هي كونتاكت كليون. دونك لي شون هو سيفيليتي، نون اي برينون او لا فونكسيون. باغ اكزومبل هاد لي 4 شون نديرو سويفون ونديرو موديفيي لا ستركتور ديال لا روكيت. دونك ديرني تيرميني. دونك هذه هي لا روكيت ديالنا. دونك فيها 4 ديال لي شون سيفيليتي، نون، برينون اي فونكسيون. الا اكزيكوتينا هاد الروكيت دونك غادي يعطيونا هاد لي 3 انجسترومون اللي ديجا عندنا. دونك الا بغينا نديرو دي كريتير باغ اكزومبل، الا بغينا ناخذوا لا ليست ديال لي فام، دونك اول حاجه غادي نشوفوا هنايا غادي نديرو بالنسبه للكريتير الاول. دونك خصو ياخذ ليا في لا سيفيليتي سوا غتكون عندي مدام سوا او ان كريتير مادموزيل. غادي نيكزيكوتيو لا روكيت ديالنا ونشوفو. دونك ها هو عطانا غير لي دو زونجسترومون اللي فيهم لي فام. دونك غادي نرجعو مود كرياسيون. دونك في هاد لو كا هنايا عندي جوج ديال لي تيب ديال جوج ديال الطرق باش نخرج هنايا لي فام. دونك سوا غادي ندير مدام كريتير مدام ولا او مادموزيل ونخرج هاد لا ليست ديال لي فام، سوا انني نجي لهنا وندير بحال بغينا نقولوا لي كريتير يكون لا سيفيليتي ديفيرون ديال اوم باغ اكزومبل، يعني ديفيرون دو مسيو. باش نديروا لي كريتير ديفيرون غادي نخدموا بالكلافي ديالنا، غادي نديروا انفيريور وغادي نديروا سوبيريور وغادي نجيو نديروا هنايا ا entre guillemets monsieur. دونك بحال بغينا نقولوا اي ديفيرون دو لا سيفيليتي خصها تكون ديفيرون دو مسيو. ديفيرون علاش انفيريور اي سوبيريور؟ يعني الا بغينا نقولوا مثلا واحد لو شيفر غيكون كبر باغ اكزومبل من جوج واصغر من جوج، اذا هو يخالف اثنان، يعني ان شيفر سوبيريور ا 2 ولا انفيريور ا 2 c'est obligatoirement il est différent de 2. donc غادي نيكزيكوتيو لا روكيت ديالنا. دونك ها هو عطانا الميم ريزولطا كو بريسيدونت. دونك ممكن باغ اكزومبل نكملوا هادشي ديالنا. كاين اون اوتر شوز، مثلا الا بغينا نديرو باغ اكزومبل الا بغينا هاد الكريتير يبدا يخرج لنا سو فورم دو بواط دو ديالوج، ممكن نجي وغندير هنا ما بين واحد جوج ديال المعقوفات بحال هكا ونكتب ان ميساج اونطري اون سيفيليتي. دونك بحال هكا اونطري اون سيفيليتي.
دونك اون فوا غادي نيكزيكوتي لا روكيت ديالي غادي يقول لي اعطيني لا سيفيليتي اللي بغيت. دونك حنايا شنو غادي نديرو في هاد لا سيفيليتي؟ غادي نديرو باغ اكزومبل بغيت تكون فيها مادام اتيتر ديكزومبل. اوكي دونك غادي يخرج ليا اللي فيهم مادام. دونك هذه هي لا بارتي اللي فيها لي روكيت سامبل. دونك غادي نسجلو هاد لا روكيت ديالنا. دونك افون دونجستري الا بغينا باغ اكزومبل في هاد الروكيت يبان لنا غير لو نون اي برينون، دونك غادي نديكوشيو هادي، يعني واخا دايرين فيها لي كريتير غنديكوشيوها ونعاودو نيكزيكوتيو. دونك بغينا باغ اكزومبل غير لا ليست ديال لي مسيو، دونك غادي نديرو اوكي. غادي يخرج لنا هنايا نون عزيز اي خالد وما كايناش لا سيفيليتي باغ اكزومبل. سينون بحال هاد لا فونكسيون اللي ما فيهاش دي كريتير الا درنا لها ديكوشيناها راه غيحيدها اكسيس ديفينيتيفمون من لا روكيت ديالنا. دونك غادي نيكزيكوتيها بحال هكا وندير مسيو اوكي. دونك ها هي ما بقاش تبان. دونك من بعد الى حاولت نرجع المود كرياسيون وسجلت لا روكيت ديالي، دونك الا بغيت نسجل لا روكيت ديالي غادي نجي لهنا ونكليكي هنا فوق من هذا. ديما الا بغيت نسجل شي فونيتر ولا شي طابل ولا روكيت ولا فورميلير اون فوا هاد لا بارتي اللي هنا بالصفر تندير لها كليك دغوات وندير لها اونغيستري صافي تتسجل اوتوماتيكمون. دونك ها هي طابل كونتاكت كليون روكيت. دونك غادي نفيرمي هادي ونجي نخليها هنايا. دونك الا دخلت لها اون مود دافيشاج درت مسيو درت اوكي. دونك ها هو تيبان لي غير لو نون اي برينون نفيرمي. الا بغيت نديرها اون مود كرياسيون هما لاحظتوا هذيك لا بارتي فونكسيون ما بقاتش عندي هنايا في لا روكيت ديالي. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم وشكرا جزيلا على المتابعه والى اللقاء في الدرس المقبل ان شاء الله.